السلام عليكم، اضرب هذا المقطع جديد. مقطعنا يا اخوان نختصر عليكم كل شيء ونقول راح نشتري شغله، واخيرا بذني الجمعناه نسويها انا وياكم. جمعت تقريبا 260 قطعه، بس قسم بالله حاير شو اشتري. اكو عده سيارات. خلينا يا اخوان نشوف ال shop، واي شيء يعجبنا من ال shop ناخذه قبل، لان مسيطرين احنا عندنا 260. هذه يا اخوان امامكم. صراحة انا اللي عجبتني شيء واحد، وين اللي عجبتك يا ثلج؟ عجبتني شغلتين. اول شيء عجبتني هاي، لان هاي شبيهه للذيك تقريبا تشتريها ب10 مع 12 كريستاله، تشبهها تقريبا. زائد هاي هم عجبتني، وانا حارب بين الاثنين، بس اكو شغله اهم منهن واحسن منهن. شنو هي؟ السيارة. بس وينهن هذني يا اخوان؟ كلهن اقدر اشتريهن. العفو، اشتري واحدة من عندهن، كلهن اقدر اختار الوحدة من عندهن. هاي الداسيه عندي امامكم، يعني عندي داسيه ما اي واحدة من نحتاج، ما احتاج اي وحده، يعني عندي داسيه واحتمال راح اطورها كم يوم، فلذلك الداسيات خربت شغلتنا بيناتنا. نجي على الدراجة، الدراجة ما استخدموها، نشد بالدراجة حتى لو بيسكن. الجيب، عندي جيب يا اخوان يتطور، اراويكم اياه. وهذا الجيب يا اخوان مال bonus pass تقريبا، هم حلو نقدر نقول عليه خوش skin، لا بأس، بس هم ينحسب من يتطور، فما يحتاج انه نشتري سيارة تتطور. المهم نتجه الى قسم البدلات، لان البدلات صراحة شيء رهيب. هذه يا اخوان بيش؟ هذه ب10 عمل، العفو، ب10 كريستالات، وهناك بيش؟ ب200 قطعة. طبعا هي مو هي، بس تقريبا شبيهتها اذا جاي تلاحظ، فقط الجفوف يختلفن على ما اعتقد، بالله على ما اعتقد بس الجفوف يختلفن. اي لاحظ بس الجفوف، يعني ذاك لابس جفوف وهذا ما لابس جفوف، هذا الفرق لا اكثر. فلذلك انا عجبتني نفس ما قلت لكم هذه البدلة البيضة، وعجبتني الحمراء ايضا، فصراحة حاير ليش ما اسويهن 300 واشتري القسم كامل مال هذا اللبسة؟ شو تقولون؟ والله قسم يشقق صراحة. لو اشترى هذه وبعدين نجمع، اذا صار الوقت اشتري هذه، يصير طقم كامل عندنا، واذا اشتريت هذه راح ابقى على هاي وراح يتخربط الوضع. شوف يعني اصلع وما ادري شنو، ما لاقيت لها صراحة. فهذه ونشتري هاي ب100. طبعا انا بقيت لي بس 40 قطعة، ولو اقدر اشتري اشتريت. خلطك علي الفتحة بالله، واول ترى راح يطلع لك قطعة واحدة، شيء اكيد يا اخوان، قطعة واحدة مبينة. المهم راح اخذ القرار وراح اشتري هذه اللبسة، وراح اخذ قراركم ايضا، هل اجمع واشتري هذه ام اجمع واشتري شعبية فد شي، يعني الحبشكلات هذه. يا اخوان mythic ب200، بس والله حلوة هذه. شوف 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 وين النظارات هسه، what the fuck، والله حرد اخذ هذا ال mythic يا اخوان. طبعا ال mythic شيء رهيب، ان كان حلو ال skin او مو حلو، اهم شيء mythic، يعني يتطور الحساب بين قوسين. يا اخوان والله العظيم كنت حارب بين شغلتين، هذه وهذه، هسه حرت بثلاث شغلات، واحدة، اثنين، ثلاثة، شو اختار؟ ما اعرف. القرار يمكم، بس انا راح اخذ القرار بعد ما ينزل الفيديو شيء اكيد، فراح اخذ البدلة البيضة. ما اعرف القرار حلو ام لا، انا احسه مناسب صراحة، لان اذا اجمع واشتري هذه راح يصير عندي طقم كامل، او اذا اشتري ال mythic هم راح يفيدني للحساب. اخوان شوف هذا ب120، وين لبسه؟ ورب الشقاقي. بس يا اخوان كافي لف ودوران، راح ناخذ هذه. بس قبل لا ناخذها تعالوا تعالوا اطلع. اذا عندي شفقة بيضة مباشرة راح اشتريها حتى يصير عندنا طقم كامل. هذه ما تلوق، هذا على ما اعتقد يلوق وياها على ما اعتقد. شوف انه بعد يا اخوان هذا عندكم وهذه، هذني يصيرن full. هذه شوية مو كلش، بس هذه غير البس، هذه full. بس شوف انه بعد ممكن راح اشتري البيضة والله، لان عندي هواي مطابق لها. لا ما تفيد. اوف اوف اوف، خلاص خلاص نشتريها نشتريها نشتريها، والله نشتريها البيضة ام القاط، ونقول يا الله بسم الله على بركة الله، ونقول جيب. ويغول عليه 6 نقاط، حلو. screenshot، wait خل نروح نجربها. حلو على ما اعتقد، القرار حلو، والله ما اعرف صراحة. والله ورب شقاقي استوى مع الراس. تعال نذب الجنطة، نذب الجنطة يا اخوان، صار صدق شقاقي. نذب ال M4 يا اخوان، ال M4 الثلج شو وقت تجينا رحمة، استغفر الله. شوف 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 الريس طلع الريس. انت بس تخيل يا عزيزي المشاهد، هذا العريس ويكض له M4 ثلجي، ايش يطلع بالحساب؟ ايش يطلع؟ يا رب الثلاث صناديق يا رب. Skip skip، خير الامور اخرها. هيك بكذا طلعته بلكت الله. ال M4، ال M4، يا رب يصير حلو العريس يا رب. استغفر الله. والطقم راح يبقى بالقناة الى مدى الحياة، بس نظارات هذا ام النمر. قسم بالله ال M4 الثلجي عوز عوز، بس شو نسوي؟ وفيلا يا اخوان، راح ندخل TDM ونجلد اللعبة بهال skin الخرافي. Let's go. First point for the red team. Reloading. Cover me. Watch out. فبس يا اخوان، وصلنا لنهاية الفيديو. اتمنى يا رب الفيديو عجب. شوف النت. المهم، اتمنى يا رب الفيديو عجبكم. طبعا يا اخوان، قراري انطي 10 من 10، لان صراحة حلو البدلة، عجبتني. يا اخوان، بالنسبة للجائزة، الجائزة فاز بيها ولد صديق عرفنا، فراسلته، قلت له: يلا حبيبي، مبروك عليك. ايش قال لي؟ قال لي: لا، الجائزة ما اريدها، دزها لفلان شخص ما اذكر اسمه. فقلت له: براحتك. ردت ادزها لفلان شخص اللي قال له عليه، طب ظل يعلق بالتعليقات: تعال جيب الجائزه، جيب الجائزه. حبيبي، مو الرجال قد كلمته وانت قلت الجائزه ما ريتها. المهم 160 شته، والله العظيم اشحن لك 120، مو بس 60، بس الزلمه قد كلمته، وانت حاول تقول قد كلمتك، وانت تعرف روحك اللي زين. وبس، تحياتي لكم. موقف عفوي.